هؤلاء العناصر. يعني عم نشوف عنصر فعلا نخلة مأثر كثير العنصر بوقفته بوجه اهالي من منطقته.